انت اصلا ما بتعرفش وقتها الحكمه من اللي بيحصل ده اذا كان خير ولا شر. وتعالى اقول لك ليه. مزارع عجوز الحصان بتاعه هرب، وكل جيرانه عارفين ان وسيلته الوحيده علشان يشتغل بيها في الارض ويتنقل بيها، فجم كلهم يواسوه. رد عليهم المزارع محدش يعرف ايه اللي فيه شر وايه اللي فيه خير. وبعد كام يوم الحصان بتاعه رجع لوحده البيت ومعاه كذا حصان تاني. الجيران عرفوا اللي حصل، جم كلهم يهنوه يقولوا له كان فعلا خير لما رجع الحصان ومعاه حصانه ثانيه. رد عليهم المزارع تاني محدش يعرف ايه اللي فيه شر وايه اللي فيه خير. مشيوا من بيته هم مش فاهمين ليه بيرد عليهم كده، لا بيفرح ولا بيحزن. وبعد يومين ابن المزارع العجوز جه يركب الخيل الجديده، وقع ورجله اتكسرت. جم اهل القريه عشان يواسوه. رد عليهم المزارع محدش يعرف ايه اللي فيه شر وايه اللي فيه خير. وبعد كام يوم تانيين الحرب قامت في البلد اللي فيها القريه دي، والجيش طلب كل الشباب القريه للتجنيد. وطبيعي اخدوا كل شباب القريه للحرب الا ابن المزارع بسبب ان رجله مكسوره. ملخص الحدوته: وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وانتم لا تعلمون.